نظام هواوي البديل هل بالفعل بينتشر أو لا؟ وكيف القدرات حقته؟ أيضا ساعة آبل تنقذ واحدة من الخطف، وبالتأكيد نتكلم على كم استثمار مو طبيعي موجود في شركات تقنية حول العالم، بس من مين بالضبط؟ خلونا نعرف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. والحلقة هذه بصراحة فلوس. أبدأ الحلقة بأول خبر يربطنا في مسألة الفلوس، ونتكلم على صندوق الاستثمارات العام هنا في المملكة العربية السعودية، اللي أعلن سمو ولي العهد عن استراتيجيتهم الجديدة وكمية الأموال، ونتكلم عن التريليونات اللي بتوصل لها في هذا الصندوق من استثمارات. بسم الله تبارك الرحمن. فلو تكلمنا على الخطة، بنهاية عام 2025 المفروض يتجاوز حجم الأصول 4 تريليون ريال، واستحداث 1.8 مليون وظيفة بشكل مباشر وغير مباشر في هذا الصندوق. والمفروض بإذن الله كحسب الخطة أنه في عام 2030 تتجاوز أصول هذا الصندوق 7.5 تريليون ريال. ولو تكلمنا على الصندوق هذا فهو يستثمر في مجالات كثيرة، منها المجال التقني. أعطوني شاشة بيضاء، خليني أقول لكم بعض الشركات: أوبر، سوفت بانك، نون، كوالكوم، ماجيك ليب، أكوا باور، لوسيد موتورز، سيسكو، توتال، ديزني، بوينغ، فيسبوك، ستاربكس، فايزر اللي يسوي اللقاح، اوكي، استثمار. ولتبسيط امر هذا الصندوق المفروض انه يستثمر في كثير من القطاعات والمجالات حول العالم، في شركات ان شاء الله يكون لها مستقبل واعد وكبير، وهذه الاستثمارات تخلي اعتماد غير نفطي في الاستثمار المتقدم، وبالتالي الايرادات والارباح اللي تيجي من اشياء غير البترول. هذا الامر شيء يدعو لنا كلنا بالفخر، وحتلاقوا انه في حلقات كثيره فيها شركات تقنيه كبيره أكثرها مشترك فيها صندوق الاستثمارات العام. بسم الله تبارك الرحمن. خلونا أيضا في المملكة العربية السعودية وأتكلم على واحد من أقوى 10 كمبيوترات في العالم، ونتكلم على سوبر كمبيوترز. نتكلم على كمبيوتر اسمه دمام 7. أرامكو مع الاس تي سي ضبطوا هذا الكمبيوتر بحيث أنه يتم من خلاله إنتاج قدرة هائلة ضخمة من المعالجة. تخيلوا على 1000 جي بي يو موجود في هذا الجهاز، وبالفعل حيكون هذا الكمبيوتر أو السوبر كمبيوتر واحد من أقوى 10 كمبيوترات موجودة في العالم. القدرة الحسابية 55.4 بيتا فلوبس، يعني نتكلم على 55.4 مليار عملية حسابية في الثانية الواحدة، ويعتبر سرعته 40 ضعف قدرات أرامكو الحالية، فشيء جدا رايق. دمام 7 الاسم نفسه له قصة، ونتكلم على بئر الخير، أول بئر فعليا بدأ يطلع بترول أيام البحث الأولى أو التنقيب الأولى. نتكلم على بئر بعده صار في أحداث جدا جميلة في إعمار هذه المملكة العربية السعودية بفضل رب العالمين سبحانه وتعالى، ثم القيادة الرشيدة اللي موجودة عندنا. يوم 27 موعدين معاي بجلسة عطاء. من خلال هذه الجلسة بتكلم على شبكات التواصل الاجتماعي، كيف تقدر تسوي فلوس عليها. أقول لكم حلقة فلوس وفلوس وفلوس، فكيف يمديكم تسووا فلوس، كيف تقدروا تقدروا الشبكات الاجتماعية حقتكم، وش الأشياء اللي لازم تتنبهوا لها قبل ما تبدأوا تسووا محتوى، وهالمحتوى تبدأوا تسوقوا. هذه بإذن الله حتكون في جلسة عطاء. تفاصيل هذه الجلسة والتسجيل لها موجود في رابط هذه الحلقة. الحضور أونلاين، فأموركم طيبة من أي مكان وفي أي وقت في العالم، لا وقت الجلسة من أي مكان في العالم يمديكم تحضروا بإذن الله. انتقل عالميا، وشركة LG اللي قاعدة بشكل جدي تبحث عن شخص يشتري قطاع الجوالات اللي موجود عندها، قاعدة ترسل على شركة فيتنامية، بعدين قاعدة تروح لشركة ثانية، والنهاية إلا ما يستغنوا عن هذا القطاع من عام 2015 قاعد يسبب لهم خسائر عن الأرباح. ممكن مو خسائر انه قاعدين يخسروا فلوس، خسائر عن الأرباح اللي كانوا يجيبوها في العادة. وبرضه هذا القطاع ما قاعد ينتشر بشكل عالمي ولا قاعد يصير فيه تركيز كبير، رغم انه LG شركة كبيرة وعندهم تقنيات مجنونة واشياء جدا كثيرة تنجح وناجحة اصلا. فيمكن قطاع الجوالات مو هو اكبر قطاع لازم يركزوا عليه، رغم انهم قاعدين يجيبوا تقنيات كثيرة. وشفنا LG في CES جابوا فكرة الجوال اللي فيه الشاشة كذا يصير لها زي الرولينج، ويظل ما في جوال حقيقي في العالم في هذا المبدأ غير اللي سووه اوبو، وقالوا انه نوع ما حقيقي ومتشوقين له. المهم LG بتستغني عن هذا القطاع. شاشات الأولد قادمة لللابتوبات، ونتكلم على شاشات بحجم 14 إنش بقدرة 90 هرتز. فهذه الشاشات يمكن تكون مناسبة فقط للابتوبات الأعمال والاستخدام اليومي، ولكن ليست للاعبين. شاشات اللاعبين في العادة تيجي 120 هرتز وفوق على اللابتوبات الاحترافية لهم، وأيضا تكون من نوع LCD. فلسه مشوار طويل على الأولد إلى ما يبدأ يبدل هذا النوع من الشاشات أيضا على أجهزة اللابتوب، ولكن صايرة بإذن الله.
تسريبات عن الجيل الجديد من جهاز هواوي اللي ينطوي واللي حيتغير المبدأ فيه، بدل ما يكون في شاشة خارجية كبيرة حيكون في شاشة داخلية كبيرة وشاشة صغيرة خارجية. الشاشة الخارجية حوالي 6 إنش والشاشة الداخلية تصل إلى أكثر من 8 إنش، والمفروض أنه يكون في معالج الكيرن الجديد من نفس شركة هواوي، نتكلم على 9000، كاميرا خلفية 50 ميجا بكسل، وأمامية سيلفي تصل ل 13 ميجا بكسل، وبالتأكيد نتكلم على بطارية 4000 وشوي ملي أمبير، قدرة الشحن 66 واط. هذه التسريبات اللي طلعت. متى نشوف الجهاز؟ متوقع بالقريب العاجل فبراير، نهاية فبراير بإذن الله بنبدأ نسمع كلام عنه، عن البي 50 بإذن الله. هواوي قاعدة تطور بشكل كبير منظومة الهارموني او اس، النظام التشغيلي المفروض يبدل نظام الاندرويد على اجهزتهم القادمة خارج نطاق الضغوطات اللي قاعدة تصير عليهم. بيكون هارموني شيء مرة ممتاز وبديل ممتاز لأي جهاز يبغوا يسووه بدون ما يعتمدوا على جوجل. يظل مبني على أساسيات الأندرويد، وبرضه شيء يحمس الأمر اللي بيّنوا لنا في المؤتمر الأخير اللي من خلاله وضحوا قدرات الاتصال اللاسلكية لهذا الجوال. فعرضوا قدرة المشاركة ما بين أنظمة الهارموني او اس، كيف إنه جهاز يقدر يرسل سلة المشتريات بشكل مباشر لجهاز ثاني بمجرد اللمس، كيف يمديكم توصلوا الأجهزة بقدرات اللمس أيضا، والNFC بتاب واحد على الأجهزة الذكية. وضحوها حتى جايبين مايكروويف ولمسوا في نفس الجوال اللي فيه الهارموني او اس كنظام. برضه وضحوا قدرات الاتصال شاشة وربطها بشاشات العامة بمجرد وجود جهازين، شاشة هواوي وجوال من هواوي في نظام الهارموني او اس على نفس شبكة الواي فاي، على طول يمديكم تبثوا الشاشة حقة الجوال على الشاشة حقة هواوي. فأشياء كثيرة قاعدين يحاولوا يثبتوها. ويقولوا كمان انه هالنظام المفروض يصل لأكثر من 300 مليون مستخدم خلال نفس عام 2021. والسؤال الأكبر، هل احنا كمستخدمين حنتبنى هذا النظام بدون ما يكون فيه الاعتماد الضخم والكامل على خدمات جوجل؟ ما أدري كيف، ولكن نشوف المستقبل كيف حيكون. ساعة أبل تساعد في إنقاذ أحد المخطوفات. القصة ما فيها اثنين قاعدين يتخانقوا، واحدة خويتها قاعدين يتخانقوا على موضوع السيارة، وقالت له ما برجع لك السيارة، سالفة طويلة. يظل راحوا اثنينهم للسيارة، واحدة اخطفت الثانية لأنها كانت تشيل أغراضها وهي موجودة في حوض السيارة، فأخذتها وراحت فيها. الساعة نفسها اللي كانت معها هي ساعة أبل مع قدرة الاتصال بالأبراج، اللي هو الاتصال الهاتفي الإي سم. بكل بساطة تممت اتصال لبنتها وقالت لها أنه أنا تم خطفي، انقطع الاتصال، ولكن الجهات المعنية الشرطة قدروا يجيبوا مكانها الدقيق من خلال تتبع نفس الشبكات حقة الإمرجنسي، شبكات الاتصال حقة الطوارئ، قدروا يجيبوا المكالمة الأخيرة لهذه المرأة وقدروا يجيبوا مكانها بالتحديد، وبالفعل تم إنقاذها من عملية الخطف هذه. هذه مو أول قصة تصير لا نفس ساعات الأبل واتش، ولكن هذه قصة تصير خارج دائرة الصحة اللي دائما يركزوا عليها مع ساعة أبل. في إعلام جميل قاعد يصير مع هالساعة، أتمنى نفس الإعلام يصير مع باقي الساعات الذكية، لأنه هالساعة قدرة الإيسم موجودة في ساعات كثيرة أخرى، موجودة من سامسونج، موجودة من هواوي، موجودة من شركات كثيرة ساعات بإيسم. وأيضا قدرات التتبع موجودة بجي بي اس وأجهزة كثيرة. وجود جهات تنشر الخبر هذا شيء كويس في مصلحة ساعة أبل والسمعة حقتها، وبالتأكيد ما ننكر أن الساعة لها انتشار جدا ضخم، بل أنها صايرة ترند بالشكل الأساسي حقها. وتخيلوا أحد التسريبات توضح أنه خلال هذه السنة يمكن نشوف تغيير لنفس الجسم حق الساعة والحواف الأساسية حقته، وتصير حواف ساعة أبل بجيلها السابع تشبه الايفون بجيله ال12 او باصداره 12. الايفون 13 القادم يمكن يحصل على تحسينات رائقه. التحسينات تشمل تقليل مساحة نفس الحساسات اللي موجودة في الواجهة الأمامية، مستشعرات الفيس اي دي، أيضا يمكن يحصل على بصمة جانبية زي البصمة اللي موجودة على الايرباد اير نسخة 2020، وكمان يمكن يكون في إضافة لحساسات اللايدار لكامل السلسلة. فكل الايفونات 13 تجي بحساس اللايدار، وهالحساس كان فقط موجود على الايفون 12 برو و12 برو ماكس. وأيضا المثبت القوي للكاميرا اللي موجود مع الايفون 12 برو ماكس حيجي على كامل السلسلة، وبالتالي أكبر تطور يمكن نشوفه في آيفونات 13 هي منظومة الكاميرا، فتكون الكاميرا أفضل للمستخدمين والقدرات حقات الكاميرا أحسن. مشاريع كثيرة دائما قاعدين نستناها من شركة أبل. أحد هالمشاريع نظارة الواقع الافتراضي، الفيرتشوال رياليتي هيدسيت، نظارة كاملة. وما أتكلم على النظارات اللي زي كذا، لا أتكلم على نظارة الفي آر، بس حتتبع نهج عدم الانتشار، نفس الوضع اللي صاير مع أوكولوس وصاير مع البلاي ستيشن في آر. فئة محددة من الناس اللي بيحصلوا عليها، أو حيصير توجه لفئة
فئة محددة من الناس لتسويق هذه الهيدسيتس لهم. الأخبار اللي نعرفها عنها إلى الحين حتكون أثقل من النوع الطبيعي، حتحمل بطاريات داخلية، حتتيح الاتصال اللاسلكي، فما حيكون في كيابل ولا شيء يربط ما بينها وما بين أي جهاز ثاني. ونتكلم على قدرات أفضل في الواقع المعزز، يمكن يعتمد على حساسات اللايدار والبيانات الكثيرة اللي قادرة تجيبها أبل خلال السنتين الماضية. السعر هو أكبر فارق قاعد يلمح له، ويمكن يكون سعرها $2000 وفوق لا هيدسيت. نعم، أقرب هيدسيت لها الحين في السوق نتكلم على الأوكولوس تقريبا $1200. فأبل إن جابت شيء السعر فوق. آخر خبر نختم فيه شركة بوينغ وخطة جدية أنه خلال عام 2030 يكون اعتمادهم بالكامل على الوقود الحيوي، اعتماد على البايوفيول. البايوفيول مصادره جدا آمنة وكويسة للبيئة، يجي من النباتات، يجي من أيضا بعض المركبات اللي مشمولة في بعض المحصولات الزراعية، وبالتالي اعتمادهم على الوقود الحيوي حيكون شيء إيجابي للبيئة في عام 2030 لتقليل الانبعاثات الكربونية من الطيارات والكم الضخم من الطيارات اللي موجود في الأجواء. وهم بيحاولوا يضبطوا الجو في 2030، ولكن سبحان رب العالمين يوم جت الجائحة والطيران غصبا عنه ما طار في عام 2020، نعرف أن الجو تحسن من رب العالمين سبحانه وتعالى وبقدرته. ولو تكلمنا على بوينغ مرة ثانية، بوينغ عندهم خطة كبيرة لتطبيق هذا الأمر، وهم من زمان قاعدين يسووها من عام 2008. شاركوا شركة فيدكس في تطوير نفس الأبحاث والتجارب بين الطيارات اللي عندهم وبين نفس المحركات، و6 شركات محركات اشتركوا معهم في هذا الأمر. وعرفنا أنه في عام 2011 قدروا يوصلوا لشيء مرة ممتاز في الوقود الحيوي، والتطبيق بيبدأ بشكل رسمي على الطيارات من الحين. خلال 9 سنوات تكون كل الطيارات وقودها حيوي، اللي من شركة بوينغ، واللي تخضع لنفس الترتيبات اللي هم قاعدين يضبطوها. ليش فيدكس؟ لأنه فيدكس واحد من أكبر الناقلين حقون الشحن، زيهم زي DHL، يشحنوا أشياء كثير في حول العالم، وعندهم مساطيل الطيارات الخاصة فيهم. فبالتالي الشراكة ما بين شركة طيارات ومشغل أمر دائما حسن بأنه التجارب تكون واقعية. ونهاية الحلقة كل حلقة، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. مقارنة لا تفوتوها نهاية هذا الأسبوع، الآيفون 12 برو ماكس ضد السامسونج جالكسي S21 ألترا. لو إنه بس مسمينهم أحرف، أبل إكس ضد سامسونج تي، وخلصت كذا قاعد أقول الاسم، كل واحد سطر من جد. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد في حلقات جاية. دائما خليكم معنا، وأشوفكم بإذن الله في حلقات أجمل وأكثر، وبإذن الله أسبوع رايق لكم.